عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم في شانيل كويزين أسماء لتقديم شهوات تقليدية وعصرية، وصفات مجربة وناجحة 100%. كيف كتشوفوا اليوم غادي نصايبو كباب مغدور ولكن مغشوش هاد المرة. غنصايبو لي بروشيط لا داند كيجيو بذوق الكباب المغدور، واللي غنحتاجو لهم في المقادير عندي هنايا كيف كتشوفوا لا داند اللي غسلتو بشويه ديال الحامض والملحه. كنقدوه مزيان واحد شي شويه، واحد 10 ديال الدقائق حتى 15 دقيقه، ونشلوه يتسقطر مزيان. وكيف كتشوفوا انا عندي هنايا قطع متوسطه بهذا الحجم، عندي بصله كبيره مشلضه، وعندي قبطه ديال المعدنوس مكرده رقيقه، وشويه ديال القزبور. كنديرو غير عريشات ديال القزبور، ما نكثروش بزاف. عندي معلقه كبيره ديال الزيت، عندي هنايا في التوابل معلقه صغيره ديال القزبور يابس، نص معلقه البزار، ومعلقه ديال الملحه صغيره، معلقه الكمون صغيره، جوج معالق كبار ديال التحميره حلوه. واللي يزيد يقدر يدير شويه ديال السودانيه، انا ما متوفرش عندي، اكتفيت غير بهذا الشيء. وديك الفلفل اللي كيف كتشوفوا غنديرها سلطه. غادي نفرغوا التوابل على لاطاند، نزيدوا المعدنوس وداك شويه ديال القزبور. ما نكثروش القزبور باش ما كيعطيناش واحد الذوق اللي ما كيعجبنيش انا بعدا شخصيا. كنفضل المعدنوس اكثر من القزبور. نزيدوا البصله، جاني شويه هنا كثير غادي نقص، ونزيدوا معلقه كبيره ديال الزيت ومعلقه كبيره ديال الخل. تقريبا هنايا انا درت معلقه كبيره. صافي، هادو هما المقادير اللي كاينين في الوصفه. انا نسيت نذكر لكم اللي عنده شحمه ديال الغنمي ولا ديال البكري تكون من الجهه ديال الكلوه تكون مطحونه، كنزيدها في هذه المرحله، ولكن انا نسيتها حتى الاخير عدزتها. المهم كنعجنوا المقادير مزيان، كما كنزيدوا غير واحد جهد معلقه كبيره نقولوا. هنا ضند بعد ما ارتاح واحد 15 دقيقه اللي زعما مزروب، ممكن غير شرمول وصافي وحطوه مباشره في مقله. كيف كتشوفوا انا هنا درتو فرغتو في مقله تكون ما كتلصقش مزيان، وغنحطو على عافيه مجهده في الاول، ومن بعد نقصو على عافيه مهيله يطيب. وبالنسبه لهاد الفلفله غنشدها كيف كتشوفوا عندي هنا كامله بالزيت، وغنديرها في الفران طيب. غنكمل على هاد الطريقه وندخلها دغيا كتشوي. انا هاد الطريقه جربتها عجبتني، على انني نبقى كنتشويها فوق البوطه. تعرفوا كتبقى الفلفله موسخه وكتكحال شي شويه، واخا الذوق ديالها كيجي زوين، ولكن حتى بهاد الطريقه تيقوني كيجي مذاقها زوين. كنكمل الفلفله كلها بهاد الطريقه، ندخلها للفران تشوى، ودغيا كتزول لها القشره بلا ما نغسلوها. هنايا لاطاند ديالي كيف كتشوفوا غنبدا كنشحرو بهذا الشكل هكا حتى كيرخي الماء ديالو كامل. المهم كنبقاو في الاول تكون عافيه مجهده، كنحسوا بداكشي بدا كيسخن وكينسجموا العناصر، ونقصوا لها البوطه. الا عندكم شي غطا ولا شي حاجه نرجعوا عليها باش ما كتفقدش الماء، زعما دغيا كتنشف. وكنبقاو كنحركوا تدريجيا كل مره ما نغفلوش عليه باش ما يلصقش، ونغطيوه عافيه مهيله. تقريبا كيقبض لنا واحد نقول لكم 10 دقائق كاملاش فوق البوطه كيكون واجد. هذا هو الشكل ديالو بعد ما تقريبا قربت نطفي عليه. وهذه هي الشحمه انا اللي قلت لكم. ما عنديش هذه، انا كنصايبها بحال هكا فاش كتبقى عندي الشحمه ديال العيد، نطيبها مع شويه ديال الماء وهي تكون مطحونه، وكنزيدها شويه ديال زريعه القزبور والتحميره والملحه
وشويه الكمون باش ما كتجيش مره، وكنبقى محتفظه بها هكا في علبه كتبقى مده طويله. هنايا غندوزو كيف كتشوفوا هانتوما الفلفله كتنقى بواحد السهوله، كتجي سهله في الخدمه ديالها. غادي نقيها كامله ونحيدو لها ديك الزريعه. هنا بعد ما بردو هاد القطع ديال لادانت كنحيدو منهم ديك البصله بهاد الطريقه، وكن نستفوهم في هاد القطابات ديال الخشب اللي سبق وفزكتهم واحد المده ديال الوقت باش ملي كنديروهم فوق البوطه ما كتشعلش فيهم العافيه. كنكمل على هاد الطريقه، وهذا هو لاستيوس اللي كندير. هو الا كان من الاحسن ندوزوهم وهما خضر في يتشواو على الفحم، ولكن الا ما متوفرش عندنا الفحم كندير حتى هاد الطريقه كيجيو زوينين. اللي عنده شويه يقدر يديرها فوق البوطه ويحط يستفهم كاملين ويدير هاد الطريقه، ما كتاخذش منه وقت بزاف، يعني واحد 5 دقائق ولا كيكون دوزنا الكميه كلها. هانتوما كيف كتشوفوا كنحطها غير الجهد اللي بحال اللي كتنشف، كينشفوا دوك القطع ديال لاداند من داك المرقه اللي كتكون عليهم، وديك الشحمه كتذوب مزيان في فوق اللحم وكتعطينا بحال المذاق ديال القضبان ديال الغنمي ولا باللحم ديال البقري. المهم نكملوا بهذه الطريقه الكميه كلها. كنديروا ديك الفلفله اللي قردنا قبيله كامله، نزيدو عليها هنا عندي 3 ديال المطيشات مقطعين وشويه ديال القزبر مقرد رقيق، وعندي فص ديال الثومه اللي غنحكو في هاد الحكاكه بالطريقه باش كيخرج بحال الا مطبوق. كنطيحوش في دوك القطع ديال الثومه هكا مع كتكون خضره شي شويه كتكون بيضاء هكا شي شويه كنقص لها الجهد. غنزيدو شويه ديال الزيت اللي بغى بلديه، ولا انا كندير روميه، شويه ديال الكمون، راس معلقه البصار. وكالعاده ما تنسونيش من الضغط على زر الاشتراك والاعجاب ومشاركه الفيديو مع الاصدقاء باش تعمل فائده. كان هذا هو طبق اليوم، نتمنى انه ينال اعجابكم ويرقكم وتجربوه، وما تنسونيش من التعليق ديالكم اللي كتفرحني بزاف. الى اللقاء في وصفه جديده ان شاء الله.